ما شاء الله الأول في هذا الوصف. الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم سنة أولئك هم المؤمنون حقا لهم درجات عند ربهم ومغفرة بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم والسماء والطارق أحسن وما أدراك ما الطارق النجم الثاقب إن كل نفس لما عليها أحسن ما شاء الله شيخ شعباني بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق النجم الثاقب إن كل نفس لما عليها حافظ بسم الله الرحمن الرحيم والسماء والطارق وما أدراك
नारे तकबीर, शाने कुरान, अज़मते कुरान, ईदी शाबान, नारे तकबीर, ताज और तख्त खत्म فيا أيها القارئ به متمسكا مجلا له في كل حال مبجلا هنيئا مريئا والداك عليهما ملابس أنوار من التاج والحلى فما ظنكم بالنجل عند جزائه أولئك أهل الله وصفة الملا أولو البر والإحسان والصبر والتقى حلاهم بها جاء القرآن مفصلا عليك بها ما عشت فيها منافسا وبع نفسك الدنيا بأنفاسها العلا جزى الله بالخيرات عنا أئمة لنا نقلوا القرآن عذبا وسلسلا فمنهم بدور 7 قد توسطت سماء العلا والعدل زهرا وكملا لها شهب عنها استنارت فنورت سواد الدجى حتى تفرق وانجلى ما شاء الله بارك الله في عمرك وصوتك وجمالك الله يحفظك من كل سوء ما شاء الله كل كده ديوباي ما شاء الله آخر كذا آخر كذا آخر كذا إيه نية بعيد بسم الله الرحمن الرحيم والسماء بسم الله الرحمن الرحيم فلينظر الإنسان مما خلق من ماء
صدق الله किसी ने भी आगे नहीं आना है भाई, तकलीफ नहीं देना है, मेहमान है।